في هذا الفيديو هذا ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا تصحيح ديال امتحان جهة طنجة تطوان الحسيمة 2024. هذا الامتحان هذا اللي جاب نمطية مختلفة على باقي الامتحانات، ولكن الا لاحظتوا الامتحان وخدمتوا الاسئلة ديالو غتلقاو باللي ان هذا الامتحان هذا فيه بزاف ديال النقاط اللي ممكن اي واحد فيكم يجاوب عليها. لذلك النصيحة دائما اللي غادي نعطيك هي ان ما تشوفش الشكل ديال الامتحان واش تبدل ولا بقى هو هو، وانما خذ الامتحان سؤال بسؤال، نقطة بنقطة. قلب، حاول ما امكن انك في الساعة الاولى دائما تجمع 10 ديال النقاط، ثم في الساعة الثانية تجمع 15 و16 و17 ولما لا 18 و19 و20. خدموا الامتحان وخطوه خطوة ان شاء الله تعالى غادي تنجحوا.